et bienvenue dans une nouvelle vidéo où nous allons voir ensemble la suite de la vidéo précédente. اللي ما شافش la vidéo de la fois passée, donc نخلي لكم le lien في صندوق الوصف هنا en bas في la boîte description. Sinon donc يطلع لكم ou suggestion. Avant de commencer notre cours, بغيت نريبوندي لواحد l'étudiante كتسقساتني قالت لي كيفاش نكسبريمي ma réponse en ce qui concerne les voyelles de timbre. إلا تفكروا la fois passée كنت مديت لكم les trois voyelles de timbre اللي هما هادو ال A, ال O و ال E. Voilà. وكنت فهمتكم وقتاش نوتيليزيو لا فوايل فيرمي ووقتاش نوتيليزيوها اوفيرت. كنت قلت لكم لا فوايل كي تكون في لا فون تاع لا سيلاب تخاف تقعد بوحدها دونك تتبلع. مي اون فوا يكون موراها كونسون اللي يحميها ستادير لا فوايل تكون في الوسط تاع لا سيلاب تقعد محلوله. مي جو فوز اسور الا قلتوها البروف سورتو في لا فوي ديكزامان راح تديو زيرو بكل رجوله باسكو سا نيكزيست با اون فونيتيك. هادي مديتها لكم comme astuce personnelle rien que pour simplifier et faciliter votre compréhension. En phonétique عندنا واحد لا لوا اللي هي لا لوا دو ديستريبيوشن كومبليمونتير تقول لك لا سيلاب كي تكون محلوله لا فوايل تتبلع ولا سيلاب كي تكون مبلعه لا فوايل تنحل. كاسكو سولا فو دير؟ واش معنى سيلاب محلوله وسيلاب مبلعه؟ لا سيلاب اوفيرت هي لا سيلاب اللي تكمل بفوايل برونونسي. Voyelle prononcée. أكدوا لي عليها parce que en phonétique s'intéresse tout ce qui est prononcé seulement. نعطيكم exemple dame. كنا شفناها la fois passée تنكتب D A W M E dame. مي هذيك ال E التالية ماهاش تتقرا ما نقراوهاش. دونك راها لا فوايل تكمل بكونسون دام تنكتب في الترانسكريبسيون D A M ما تنكتبش هذيك ال E التالية. دونك هنا راها نون برونونسي راها تكمل بكونسون. هنا لا سيلاب راها مبلعه. لا سيلاب تكون مبلعه كي تكون تكمل بكونسون ولا سيلاب تكون محلوله كي تكون تكمل بفوايل كيما هاد ليكزامبل سي سي اس اي. راها تكمل هنا بفوايل يعني لا سيلاب راها محلوله ولا سيلاب كي تكون محلوله لا فوايل تكون مبلعه. ها هي لا فوايل فيرمي مبلعه. سل سل هتكمل بكونسون برونونسي ستادير لا سيلاب راها مبلعه باسكو راها تكمل بكونسون برونونسي. كي تكون تكمل كونسون بلوتو برونونسي دونك لا فوايل تكون محلوله باسكو راها لا سيلاب مبلعه. فوالا اوفيرت. س راها تكمل بفوايل برونونسي سما لا سيلاب راها محلوله ولا سيلاب كي تكون محلوله لا فوايل تتبلع. فوالا. سول راها تكمل بكونسون برونونسي معناتها لا سيلاب راها مبلعه ولا سيلاب كي تكون مبلعه لا فوايل تنحل. فوالا اوفيرت. سو هتكمل بفوايل برونونسي. لا سيلاب كي تكمل بفوايل برونونسي معناتها راها محلوله لا سيلاب سما لا فوايل تتبلع. فوالا. سول راها تكمل بكونسون برونونسي. كي تكمل بكونسون برونونسي معناتها لا سيلاب راها مبلعه خاطرها تكمل بكونسون برونونسي سما لا فوايل تنحل. فوالا اوفيرت. هذه هي لا ريمارك اللي بغيت نخليها لكم قبل ما ندخلوا للكور سويفون باش ما تغلطوش وما توقعوش في هذيك الخطا تاع تقولوا لهم لا فوايل تخاف تقعد بوحدها باسكو سا نيكزيست با اون فونيتيك. عطيتها لكم غير استوس بيرسونيل باش نسهل عليكم الفهم. مانون باش ما نطولش عليكم نروحوا نشوفوا لو دوزيام كور ولا ما فهمتوش كاش حاجه خليوها لي في الكومونتير. Le mécanisme de la production des sons, راح نشوفوا le fonctionnement de l'appareil phonatoire. L'appareil phonatoire ou bien l'appareil vocalique. C'est pareil, هما هادوك l'ensemble des organes utiles à la production des sons nécessaires au langage. C'est-à-dire مجموعة الأعضاء اللي تتدخل في إنتاج الصوت البشري. Elle se fait en 3 étapes. كيما راكم تشوفوا في l'écran l'étape الأولى la soufflerie. هاد la soufflerie fait intervenir le système sous-glottique. La soufflerie fait intervenir le système sous-glottique. يعني تكون au niveau respiratoire هي la source تاع السوفل. Elle contient la diaphragme, les poumons ولا تراشي. لا تراشي لا رماركيتو كي نذبحو في العيد هذاك التويو اللي يكون لاصق في لي بومون هذيك نعيطولها لا تراشي.
La deuxième étape, il y a la vibration. La vibration fait intervenir le niveau glottique. La première étape sous-glottique, la deuxième étape glottique. Elle contient les cordes vocales d'une façon générale, c'est très simple. Ou la troisième étape, la résonance. La résonance fait intervenir le niveau supraglottique, sous-glottique, glottique, supraglottique. Au niveau articulatoire, ça l'articulation des sons, les résonateurs. Elle contient plusieurs cavités, donc on voit la deuxième photo. Et voilà mes amis, cette image elle est très très importante. Nous allons voir les organes de la parole. Nous allons les poumons. وين الهواء منا يبدا ومن بعد يطلع باغ تراشي كنا شفناها في ليماج بريسيدونت ومن بعد يطلع كاين لو لارynx هنا وين كاين لي كورد فوكال ومن بعد كاين لو فارynx هاد لو فارynx سي كوم ان توب ستادير يربط ما بين لا بوش و لو ني كي هاد لو فارynx هاد لو توب يكون مبلع الهواء كامل يخرج مع الفم ستادير ينتج دي سون اورال اون فوا يكون محلول النصف تاع الهواء يخرج مع الفم والنص الاخر يخرج مع الانف ستادير هنا وين ننتجو دي سون نازال هاد لو فارynx هو اللي يربط ما بين لابوش وما بين لو ني هنا عندنا لا لونغ اللي هو اللسان فيه 3 بارتي elle est très très importante l'apex اللي هو لو بو تاع لا لونغ ومن بعد لو دو هذيك البلاصه الماسيف هذيك لا بارتي الملحمه تاع اللسان اللي في الوسط ومن بعد لا غاسين اللي تجي كامل اون اريير عندنا تاني لا لويت كيما في طومانجيري هذيك كيزقي هذيك اللحمه اللي تبقى تبوجي هذيك هي لا لويت من بعد عندنا لي دون انفيريور تحت و سوبيريور الفوقا عندنا لي ليفر حتى هما كيف عندنا لا كافيتي نازال لا كافيتي بوكال عندنا لي زالفيول هاد لي زالفيول مقسومين لوز الفيولير مقسومه على 3 بارتي لي زالفيول اللي هما جوست مور لي دون سوبيريور ستادير الا لمستو مور لي دون كاين واحد لا بارتي فيها كيما لي دودان هادوك لي زالفيول ومن بعد الا رديتو اللسان شويه اون اريير تجي واحد لا بارتي دور نعيطوا لها لو بالي دور ومن بعد كامل اون اريير تبدا ترطاب ستادير هذيك لا بارتي القاصحه تبدا ترطاب تما نعيطوا لها لو بالي مو ولا فوال دو بالي تكون كامل اون اريير هادو هما لا كافيتي بوكال لا كافيتي نازال et c'est tout pour les organes les plus nécessaires à la parole. Maintenant, je vais vous montrer les ondes articulatoires de chaque organe. Et il est très très important باش تكونوا تعرفوا هاد les adjectifs parce que دوك تلقاوهم بزاف les exercices تاع les ondes articulatoires de chaque son. عندنا le pharynx تولي pharyngal pharyngal les alvéoles alvéolaires le palais dur تولي palatal palais mou vélaire les dents dental les lèvres labial l'apex apical le dos dorsal la racine radical l'uvule uvulaire رايحه نعطيكم quelques sons كيما ف و ف الا ترماركيو في لا برونونسياسيون تاع هاد لي دو سون يدخلوا لي ليفر مع لي دون ف لي ليفر انفيريور تحت مع لي دون سوبيريور الفوق ف دونك كما تكونوا تعرفوا هاد les adjectifs par exemple ف قلنا les lèvres labial les lèvres يوليو labial مع les dents تولي dental كي نجمعوهم تولي labio-dental labio جايه من les lèvres dental labio-dental هي تنجمو تحفظوا كامل les ondes articulatoires تاع كامل les sons mais de préférence كونوا تعرفوا غير هاد les adjectifs باش تنجمو تعرفوهم لروحكم c'est-à-dire كي بروفا تعطيكم جبدوا لي les ondes articulatoires de chaque son
نتوما تروحوا تابليكيوها يعني تنطقوا هذاك الصون وتشوفوا لي زورغان اللي يدخلوا باش يخرج هذاك الصون وتجيكم سهله. صدير جوست il faut تكونوا تعرفوا هاد لي زادجيكتيف. ودوك نشوفوا ان شاء الله في لي زوتر فيديو دي زيكزارسيس على لي زوند ارتيكولاتوار ورايحين نشوفوها دون فاصون بلو سامبل. من لهداك الوقت نقول لكم تهلاو في رواحكم، ان شاء الله تكونوا فهمتوا لا ليسون دوجوردي، ان شاء الله الدرس تاع اليوم كان خفيف عليكم. كيما توجور نقولها لكم لما فهمتوش كاش حاجه خليوها لي اون كومونتير وان شاء الله نجاوبكم. لا بروشين فيديو ان شاء الله راح تكون سبيسيالمون لي L2 باسكو حتى هما لي كونترول قربوا وطلبوا مني نتفكرهم شويه قبل ما يفوت الحال باش يريفيزيو. ما بقى لي غير نقول لكم باي باي على بروشين.